صباح النور عليكم. يلا وصلت لقطر après يمكن اكثر من 24 heures de voyage, mais c'est pas grave. ما جيتش نهضر لكم على قطر, ça sera l'objet d'une prochaine vidéo. اليوم جيت نهضر لكم شنو هو le secret اللي لاحظت وكنعرفوا كنديروه حنا في المهنة ديالنا، اللي خلى الفريق الوطني يوصل للبلاصه اللي وصل ليها، et surtout شنو اللي خلى وليد كيدعم l'équipe ديالو وكيوصلهم الهدف اللي هو قال لهم: شوفوا، حنا جينا باش نربحوا، ما جيناش باش نشاركوا، اللي هو l'engagement public. L'engagement public خطير جدا. ملي شي واحد كيصرح شي حاجة au grand public, genre شوف، كنوعدكم من هنا تما غادي نبدا sport. كيما قلت لكم، l'engagement public هو اللي خلى par exemple سعد عابد قرع، حيت قالها قبل، قال شوفي، لا الفريق الوطني ربح انا غادي نقرع. وليد تا هو قالها، قال لهم شوف، احنا ما جيناش نلعبوا، ما جيناش نشاركوا، جينا، علاش لا، جينا نكملوا المثابرة حتى الاخر باش نربحوا كاس العالم. Donc ملي شي واحد كيعطي هكا du jour au lendemain شي engagement public للعالم، كيخرج وكيصرح بها، هذا كيكون خدام معاه، كيقول لك لا لا، بلاتي بلاتي بلاتي، السيد خاصني نوقف معاه، خاصني نزير معاه، راه السيد عطى واحد l'engagement public وانا ما كنبغيش وجهي يمشي، وجهي تخيب مع الناس. Et c'est ça, d'un point de vue inconscient، باللاوعي ديالك كتخلي الدماغ ديالك كيولي عنده accès لواحد la puissance، لواحد l'énergie، لواحد la concentration، واحد la motivation، واحد المثابرة اللي ما كتكونش ملي كتكون قلتي حاجة غير مع راسك. وصلنا للاخر ديال العام، on est en décembre. اللي عنده شي اهداف وباغي يحطهم هي دابا، اللي عنده شي bilan خاص يديرو على شنو اللي دار العام اللي فات، مزيان او لا ما مزيانش، واللي خاصو يحسنو هي دابا، وشنو هما الحوايج اللي تمنيتي ديرهم، خاصك تقيدهم وتعرفهم وتصرح بهم، surtout les choses grandes، حيت ملي غادي تصرح بهم، كنوعدكم y a de fortes chances باش توصلوا ليهم، حيت d'abord ما كتبغوش تحشموا راسكم، ما كتبغوش تبهدلوا راسكم vis-à-vis العالم، العائلة والناس وداكشي. Et surtout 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 الدماغ ديالكم كتعاونوه باش كيعطيكم واحد l'accès لواحد الطرف ديال الدماغ ديالكم اللي d'habitude ما كتوصلوش ليه ملي كديروا الهدف غير مع راسكم، وملي كديروا l'engagement غير مع راسكم، وملي كتواعدوا شي حوايج غير مع راسكم. ايوا دابا شنو كتسناو؟ اللي عنده شي ورقة وستيلو هي دابا. الاهداف c'est maintenant، راه ما غيتسناوكمش. الاحلام c'est maintenant، ما غيتسناوكمش. نمشي نصرح بهم. اختاروا واحد وصرحوا. Ce qui est vrai pour moi est vrai pour toi. هادشي انا الا حققته، ما درتش غير هادي، درت بزاف ديال الحوايج، غير وكان فهمت انا la puissance ديال l'engagement public. ملي كيجيني شي هدف شوية قاصح واعر وكنقول يمكن غادي نلاشي في وسط المطاف، اش كندير؟ كنخرج كنصرح بها d'une manière publique لعائلتي، ل mon mari، ل mon fils، للناس، ليكم. Donc اشنو اللي كتسنى انت اليوم باش دير انت un engagement public؟ شارك معايا شنو هو l'engagement public ان شاء الله اللي هو هدف كبير باغي تحققه في هذا 2023. Et en plus, إلا supposons عندك des difficultés à mettre en place les objectifs ديالك, à mettre en place une vision, كنتسناك jeudi. ما عندك فين توضر، ما تمشي لا هكا لا هكا. جي jeudi 15 décembre à 20h، غنشارك معاك pendant 2 heures le guide ديال le secret ديال les winners ديال 2023، كاع les choses اللي تعلمت مع الناس، تعلمت مع les coachs، تعلمت مع الناس ومع راسي.